يا هلا ويا مرحبا. ولا الشمس طعمتني. هلا هلا، ايش فيك عيني؟ هلا. هو غير انت تبدي. ولا انا قصير ما اطيق، ايش انت تمسك الكاميرا ايش شكل؟ يعني تقطع ايش؟ اذا حتى تبين نفسك. عمتني الشمس هذا. المهم انتم تقولون ايش حيصير اليوم؟ ايش بيكم؟ ايش بيهم هذول الاثنين؟ اشنو السالفة؟ منو انا؟ منو هو؟ وليش لابسين tracksuit ات؟ ليش لابسين tracksuit ات؟ اشنو السالفة؟ طبعا اليوم عندنا تعرفون من هاي السوالف يعني عجيب. طبعا اليوم الجو حلو كلش ومع المشي يعني، والشمس طالعه. مجنون حبيبي. هلا هلا. لا اليوم صراحة مو من اول ما قال هاي السالفة يعني شجعتونا عليها، يعني الجو حلو مع المشي واحنا نغير جو شباب. okay بس ما اعرف احيانا هسه صغرت كانت العدسة بخشمي محفوظة. ما علينا من هاي الامور. الكاميرا دائما نخليها على هذا المستوى. ليش على هذا المستوى؟ لانه على مود لا احد يطلع ويزيد يقولوا لي انت اصور ما اعرف منو، وهاي السوالف مال الكلاوات ويتحججون علينا وتعال يا عم شيلنا وما اعرف ايش وما اعرف ايش. واحس نفسي طويل همين من عدا هاي السالفة، لانه مصطفى ما شاء الله علينا طولنا طويل كثير. okay مضغوط يا حياة قلبي مضغوط. هو الوي قاعد تعب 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 تعب. جيب ايدك جيب ايدك جيب ايدك جيب ايدك جيب ايدك جيب ايدك. قوم قوم، عيب عليك تصل اصلا ويقف بهاك الوقت تقف انت. بعد توتنا عن نمشي. ولا كلياتي عطلوا. كلياتي عطلوا. كلياتك؟ اي ما كلية من طبعا هذا المنتزه اللي هو مؤمن، هذا كان اول منتزه نصور بينه الصراحة، كان اول مقابله بيني وبينك بعد. ها تركض؟ ها تركض؟ اركض اركض يلا. لا شلون يركض والله انت فاول. اكو شيء غلط بالموضوع بس ما ادري شنو هو. العراق وبس. الله الله عليك يا فخر العرب. يردي لي كم يردي لي سمرة قتلتي، خافي من رب السماء وحدي لا تخليني. كم يردي لي ويردي لي سمرة قتلتي. حبايبي الحلوين شلونكم؟ شو اخباركم حبايبي الحلوين؟ okay نحن هسه وصلنا المنصة ما اعرف شلون. هاي الشجرة مالت. بس سؤال، شعل العوال لحد ما تجي وتقف وتخشى على هذه الشجرة. اقول لك شعر الحجي ما موجود، مفقود. ليش؟ هسه طلع الحجي، طلع لك مفاجأة من الصندوق. انت؟ بس ايه بس لا تطلع وجهي لانه اتحول مؤمن قبل. هسه بس الصوت الحجي موجود حاضر. يلا حجي. وانا ابوي تعال امسك هذا اللك. الله الله وانا ابوي ودحق هذا اللك ولا ابن حيفا. لا طلع وجهي هذا واحد لك واحد ابن حيفا. ذاك ابن حيفا وهذا اللي انت حجيك شو تشربين؟ والله الحجي عطتنا اي والله عطتنا حليبين، عطتنا حليبين. بس دقيقة حجي انا ما ابن هيفاء، انا مؤمن. انت طبعا ما بس انت هاكل محمود من كل ما تاكل القطك يعني هاي ما يحتاج. okay ما اشرب شيء. طبعا هذا سور نينوى اللي هو السور الاشوري القديم. خليني بس اسالك بسؤال انا. نعم. هذا السؤال ببالي مرتبط. هذول يعني اللي كانوا قاعدين بهاي القلعة وهذا، هل انه كان يحكون مصراوي؟ الملل من المشي، ايش يعمل الملل؟ بعد عناء طويل وقصير وصل. okay بس شنو؟ تعب يقرا 1.5 مليون. كل هذا على مود نشرب coffee ونرجع. تخيلوا مدى التفاهة اللي هو بينه. شغل فيديو مالته. عارف بدي احلق لحيتك انت طالع بشكل فيديو. ولا حيلق بس الدقة ما حلوة. لا بعد شيغبك. عشان تعمل شيغب ما صرصر صياح. بس جالكسي احسن، لا جالكسي احسن فاصل. 11. إلى هنا وتنتهي عشرتك المو حلوة. إلى هنا الفيديو ومشينا 11,000 خطوة تقريبا ما يقارب 10 كيلو متر مشينا، وكله بس على مود نشرب هاي القهوة. وطبعا القهوة تسوى يعني هذا التعب. وبس، وبس تشتركون بالقناة، زر التنبيهات، جسر التنبيهات، وتنزلون جوا بصندوق الوصف ورابط قناتنا مصباوي vlogger. على تشتركون طبعا like، احنا من علوا حبابين. توسل بعد، توسل عتقدي قال عتقدي من قناتي، عتقدي من متابعيني. okay، شكرا للمتابعة، وصلناكم الى نهاية ال vlog، شكرا حبايبي الحلوين، يلا bye bye.